شلونكم، شلون الصحة، اخباركم، اموركم؟ اهلا بكم في قناة ريد دراجون. رجعنا لكم فيديو جديد شباب، حلقة جديدة ان شاء الله تعجبكم الحلقة مال اليوم. طبعا اليوم الحلقة مع حمودي، اليوم الحلقة لو خيروك حتكون، وراح اخلي لكم شباب طبعا رمز القناة، okay؟ فمرحبا لكم اليوم اللي يصير واشتركوا. راح اخلي قناة صديقي محمد جيمز بالوصف، صندوق الوصف. وخلي نبدي لو خيروك. okay شباب، فخلي يحكي لكم حمودي عن قناته. طبعا شباب، انا محتاج الدعم هذا button، لان انا انشر فيها العاب متنوعة مثل Minecraft، Rocket League و Clash Royale، يعني هواي العاب قاعد انشر فيها. اتمنى تشتركون بيها، وانا محتاج الدعم هوايه. اليوم اول حلقة اشتركت فيها، نشرت Clash Royale بيها اول حلقه. مثل ما سمعتوا شباب، هو محتاج الى دعم كبير، فدعموه واشتركوا بالقناة وفجروا ابو القناة لايكات، اكتبوا comment اساطير ريد دراجون. خلينا نبدا لو خير شباب. طبعا راح نلعب كالعادة حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، تعالي استراتيجية يا عمي. فحمودي، لو خيروك تلبس حجاب لو ترقع راسك هيك كله هيك تفلش العمود تفلش؟ يا عمود؟ يا عمود. هذاك العمود. اي، هذا بس راسه هيك. تصير يلا. زين، تفلشت تفلش. اختار اضرب راسي بالحائط، راح يدي. شو بسرعة سويتها بالحائط، مو كانت قصدي لا. بالعمود؟ بالعمود. لو تلبس حجاب. اضرب راسي بالعمود. يلا خليه يضرب راسه بالعمود. يلا دمر العمود، ضربة له. على مودكم شباب. سمعنا صوت طح طح، فلش العمود. عم خطية العمود، شنو ذنبه؟ يلا، فخلينا ننتقل لو خيروك ثاني. okay شباب، بعد ما خيرني يوسف وضربت راسي بالعمود، هسه طبعا راح شباب اخير ما انتبهت على شنو نوصل. راح اخيرا يوسف. يوسف، لو خيروك تضرب دقلة على هاي الطياني لو تلبس حجاب، يا تختار؟ خليها سكتة ونروح نشوف شو حيصير. خلينا نضرب شباب تقلب. طبعا انت تلبس حجاب، بس ما لقيت اي حجاب. خلينا نلبس شنو؟ خلينا نضرب دقلة. يا الله، توكلنا على تن تن نن نن تن نن نن نن. الله علي. الله، اضرب لكم دقلة الاخرى ولا يهمكم شباب. تن نن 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 تن نن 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 نن. ما مقصر وياكم. طبعا شباب، ورا ما اضرب الدقلة ترتب راسي براسكم. يلا حمودي، لو خيروك تغسل وجهك بالمي مال الشارع لو تبوس الكلبة من راسها اوليفر؟ طبعا قلت لكم عليه بذيك طبعا الحلقة. شباب، راح اغسل وجهي بالمي الوسخ وارجع لكم. يا شباب، راح اغسل وجهي بالمي. بهذا المي. ثلاث مرات. ثلاث مرات. يا الله، توكلنا على الله. اقول لك اتباع، اي بيدك شيل وخلي وجهك فيه. اي، واحد، هسه مضبوط. بعد وحده، بعد وحده، بعد وحده. على مودكم شباب. والله ما علي. okay شباب، راح اروح اغسل وارجع لكم. ف okay شباب، ورا ما توضى حمودي، اقصد غسل وجهه بالمي، راح يخيرني فيه. يوسف، لو خيروك تروح على ابو محل تقول له عنده طين ربع حسن. والله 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 قوي. لا تضرب راسك بالطابوق. امشي امشي على ابو محل، شنو نقول له؟ اعطيني ربع. هذا هو. قل له السلام عليكم، اما اعطيني ربع. لا تسمع، هذا ما خلق كان، ما خلق كان. لا. ايوه طبعا بالتليفون. اه، ليش؟ ما راح طلع. على اليوتيوب. اه، يعني تقول من يعطي؟ تشتغل عمي. راح تشوف من يعطي ومن ما يعطي. ها؟ يلا شنو عمو؟ هلا هلا. okay شباب، ورا ما رحت على الرجال. مثل ما شفتوا طاني ربع. زين، قلت له انطيني ربع، وعباله صدق. قال لي ايش تسوي بيه؟ كان قلت له دا اشتري بيه، كان يعطيني ربع. بعدين قلت له لا مقلب. شفت الفيديو كله، بس يمكن ما صورنا الرجال، ما متاكدين من هذا الشيء، عود اشوفه بعدين. فلو خيرني هسه، قصدي انا خيرك حمودي قبل شوي. لو خيروك حمودي تصيح نص الشارع 3 مرات اني خبل، اني خبل، اني خبل. لو تروح على ولد بالشارع تقول له شو خالتك طبعا شباب، انا اختار اصيح 3 مرات بالشارع انا خبل، انا خبل. يلا اصيح انا خبل، انا خبل، انا خبل. بس يجي له رجال يقول له على روحه خبل، انا شأني انا. okay شباب، انا حخير يوسف هسه. وانا بصيح انا خبل، بس طبعا هعيد لكم لو خيروك مال حمودي. طبعا ما قدرت اقول لانه كانوا عالم مستحيل، خجلت. طبعا لو خيروك، قلت لحمودي تصيح 3 مرات بعلو صوتك بالشارع اني خبل، لو تروح على ولد بالشارع تقول له شو خالتك ما تجاوب. وشفت اللي صار. بس راح يخيرني حمودي. يوسف، لو خيروك تاكل رمل لو تكسر بيضة براسك؟ طن طن بك بك بك. يلا شباب، راح نكسر بيضة براسك. لا، حلي بالكم، غمضوا عينكم. يلا، لا الله عليكم، غمضوا عينكم، بعدين شوفوا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. Fuck you man. راح اقص اقص. وهسه المطلوب مني شنو؟ دواك التصوير عمل والدي. طبعا شباب، ورا ما خيرني وخسرت بيها براسي. بس حخير يوسف، لو خيروك من يخير من دقيقة؟ أنا خير. اي. شو تخير؟ شنو ها؟ والله ظلم، يوم اقلب الدنيا عليك، يوم اسوي عشائرية. لو خيروك حمودي تروح على رجال بالشارع تقول له انا احبك، انت تحبني؟ لو تكسر شمعة براسك؟ طبعا شباب، انا حختار اروح على رجال اقول له انا احبك طن. وانت ما تحبني. محمد يريد يحكي لك عمو، بس محمد يريد يحكي لك. بس سالفه، عندنا تصوير. انت بدي لا يا معود، اصور. ما صار. انا هجوم الصحافه. عمو، انت تحبني؟ لا، ستة. فاشلة. شباب، ولو ما نجح التحدي السابق، بس المهم يعني قال له انا احبك، انت تحبني؟ هو المفروض يقول له هيك، بس هو قال له انت تحبني عمو. المهم فشل الرجال. هسه خلي نشوف ايش راح يصير. okay شباب، لا وصلنا نهاية المقطع. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة وقناة صاحبي Red Dragon يوسف. فلا تنسوا الاشتراك مثل ما قال هو بقناتي وقناة محمد جيم. راح احط رابط القناة مالته بالوصف. وانا هم حخلي رابط قناة محمد بالوصف او فيديو من فيديوهاته. okay شباب، والمهم لا تنسوا تفجرون، مثل ما قلت لكم، تفجرون ابو هذا المقطع لايكات. واريدكم تسوون شباب تحدي ال ask، راح اريد اسوي تحدي ال ask، فكتبوا لي اسئلة من بالكم، اسئلة محرجه، واذا ما لقيت دعم او اسئلة على هذا الشيء فراح اضطر اسحب من اليوتيوب اسئله، okay، من غير قنوات، او نخترع بيناتنا انا وحسوني فد اسئله، وقرروا لما راح تكون هذا السؤال. مثلا اذا كتبتوا مثلا، خلينا نعتبر السؤال ايش قد عمرك، تكتبون لازم يوسف او حسوني او الاثنين. زين، او اي شخص اخر مثلا حمودي. okay، هذا القصد، افتهمتوني؟ تكتبون اللي تريدون. ف مثل ما قلت لكم تشتركون، تتابعوا على صفحات التالية، حخلي لكم اياها بالوصف. ومع السلامة.